غريب يا بحر غريب ونفسي افهمك، نفس الشخص اللي بيعشقك هو اللي بيكرهك، وشخص جالك حبا فيك عملت وجبة للسمك. غريب ونفسي افهمك، بحر ساحر كافر مات فيك راجل مسافر، كان واخد عياله بيعافر من اجل حلم حياة سعيدة، للأسف احلام بعيدة. غريب وموجك عالي مالكش عزيز ولا غالي، شكلك من بره هادي بس من جواك غدار. امين بتحفظ الاسرار، فيك جمال الجنة وبرضه فيك عذاب النار.